السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. اليوم نشارك معكم لحظة من أجمل اللحظات في مسيرتي على اليوتيوب، تم بفضل الله ثم بفضلكم، بفضل دعمكم وتشجيعكم تفعيل قناتي. نحب نشكر من أعماق قلبي كل شخص ضغط الاشتراك، كتب تعليق ودار لايك، وحتى شجعني بكلمة طيبة. دعمكم هو الطاقة اللي خلتني نكمل ونامن أن طريق النجاح يبدأ بخطوة صغيرة ومع الناس الطيبة واقفة معاك كيما نتوما. هاد القناة طريق النجاح للمبتدئات، هي مساحة لكل بنت وامرأة حابة تتعلم الخياطة باش تبدأ مشروع صغير من البيت وتحقق دخل إضافي وخاص بها، خطوة بخطوة إن شاء الله الهدف إلى الأمام. نقدم لكم أفكار سهلة، مشاريع مربحة ونصائح تساعد كل مبتدئة بدون خوف وبإمكانيات بسيطة. إن شاء الله القادم يكون مليء بالمفاجآت، أفكار مشاريع خياطة، دروس سهلة للمبتدئات، أفكار موسمية للعيد والمناسبات، نصائح للنجاح المشاريع المنزلية. شكرا لأنكم جزء من هذا الحلم. وإذا كنت جديد في القناة مرحبا بك في عائلتنا، ما تنساش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل الجديد. شكرا لكم جميعا، شكرا. الحمد لله كما قلت لكم، كما نعاود لكم، كاين مفاجآت وكاين مشاريع صغيرة بأقل تكلفة، بصح الله يبارك دخل صغير والربح كبير إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله وراني معاكم للأخير هكذا، وما تنساوش برك الاشتراك وال partage surtout وال like ليصلكم كل الجديد. voilà، هنا هذا المحل ديتكم في باب زوار في الجرف، كاين محل غير واحد اللي كاينو في الوسط تاع الجرف السوق. هذا المحل وقيلا عند اخي حمزة. voilà، القماش هادو اللي عنده كاع 35,000 متر، mais qualité شابة، خرم تاع فيتنام شابين. شوفوا la qualité déjà، وعنده الوان، كل لون عنده فيها فرحة وفيها فرجة. نوريكم الحانوت هذيك هي. ان شاء الله نكون في مستوى، وان شاء الله حندير لكم بزاف مشاريع صغيرة ان شاء الله. ندير لكم مزيد من طابليات، les modèles مختلفة تماما، حاجة جديدة tendance 2026. ندير لكم طراشن، ندير لكم بزاف عفايس، ندير لكم هادوك الطراشن تاع بكري اللي يزقولهم، صبروا، الطراشن تاع بكري يديروهم في القعدة كي يكون عرس وليمة، يحطوهم كاع فوق الحجر، هما يجوا طوال البشاكر حنا نقولوا في العاصمة. الله يبارك. ندير لكم بزاف، ندير لكم trousseau تاع bébé complet، les landaus bébé ندير لكم ان شاء الله، ندير لكم les stores، ندير لكم كراسة، ندير لكم بسكاي بالقماش تاع الكوزينة، les nappes تاع الطفلة تاع الطابلة، les coins كيفاش بلاصو la fermeture éclair، كيف ديروا مخايد، كيف ديروا مخايد تاع décoration. ان شاء الله راني هنا باذن الله. مع السلامة ودمتم في رعاية الله، وشكرا لثقتكم ليا. شكرا شكرا، والحمد لله لقد تم تفعيل قناتي. مع السلامة.